المسجد شدوا عليكم. ايه زين الله يبارك. اهلا وسهلا ومرحبا. يا رجل انا نصور لك، انا نبيع لك سوارده، وانت سوارده كي تدسهم في sachet زرقاء ذاك، تحب تشريهم كروسات، تحب تاكلهم، تحب تعاود زواج، الله يعاونك. سهلة يا ترى. الله يعاونك. يا زلمة باش تصير نلقى هو نذكر كي تعود دور هنا. لا زقي بزوق. هاي الله يبارك. صلاة النبي. صح اصبر قاب شوية ذاك نرجعوا للتليفون. واش فيه موتور هذا؟ الموتور انك عاود اسمع. عاود كل شيء. الموتور مريقل زين. افتح كف افتح كف. اصبر. موتور ان فيه زين. صنايديك زين تاع واحد زوالي. خيرات ربي. هاتي رقم الهاتف قول لي. 06 06 ايه 06 0 اصبر قبل شوي. 06 62 06 62 62 ايه 55 55 35 35 43 43. ما تكثروش عليه. هذا راه كلمتين وقص. وش عطاوك شحال تبيع؟ زوج كلمات واطلق، ما تكثروش عليه رحمه. قال لكم ما تطولوش عليه ولا الحديث. وصنايدي راه زين لا باس عليه. فيه ال peinture على بر بصح الضرب ولا ايه série تاع رواد جديد الله يبارك. المهم ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام.